السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنتكلم عن طريقة إصلاح الكيبورد الخاص بالكمبيوتر. كتير مننا بيواجه مشكلة إن أحد أزرار الكيبورد ما يشتغلش، أو مجموعة أزرار جنب بعض ما يشتغلوش. في الحالة دي بنضطر نتخلص من الكيبورد ونشتري كيبورد جديد. بس طبعا في القناة بتاعتنا احنا ما بنستسلمش بسهولة. هنصلح الكيبورد وهنرجعه لوضعه السابق. بس طبعا قبل ده كله ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس اسفل الفيديو علشان يوصلكوا كل جديد. بس قبل ما نبتدي في شوية ادوات هنحتاج تكون معانا، زي المفك والسوبر جلو اللي هو لحام الامير وشريط لحام وافوميتر. ويلا بينا.
وبعد ما شفنا الفيديو اتمنى نكون استفدنا حاجة جديدة النهاردة. وطالما فضلت معايا لنهاية الفيديو يبقى اكيد كنت مهتم، وبالتالي ياريت ما ننساش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس اسفل الفيديو علشان يوصلكوا كل جديد. وياريت تكتبوا لنا في التعليقات لو في حاجة مش واضحة، اسألني وانا جاوبك وان شاء الله نتواصل مع بعض. قناة اتعلم مع وائل مهران، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.